موضوع اللقاء أساليب من داخل غرفة الفصل. وهذا اللقاء وإن كنت سأقدمه لكم فإنني ما أنا إلا أذكركن بأمور أنتن أدرى الناس بها، لأن كنا في الميدان ولأن كنا تمارسن، فأنا أذكركن ببعض المواقف التي تقمن بها. وفي المدرسة تلتقي الخبرات، وفي المدرسة تأتي المعلمات من مختلف المجالات ومن مختلف التخصصات، فالمعلمات القديمات والمعلمات الجديدات والمعلمات التي جئنا من مدارس متعددة بخبراتهن، كل واحدة منهن لا شك تنقل إلى الأخريات أفكارهن، وبالتالي تتلاقى الأفكار وتتكامل المعلمات بعضهن ببعض. وسأقتصر حول هذا الموضوع في نقاط بسيطة ويسيرة، لأنني أعلم أن وقتنا ثمين، وما هو كما قلت إلا تذكير ببعض أو بقطرة من بحر تجاربكن في هذا الميدان. النقطة الأولى: إذا دخلت الفصل أيتها المعلمة الفاضلة، ادخل الفصل وأنت متفائلة بأنك تدخلين على طالبات مجدهن قادم، وعلى طالبات بعد ذلك هن طبيبات المستقبل، وهن معلمات المستقبل، وهن بنات الأمة. إذن ادخلي بهذه النظرة المتفائلة على الفصل. للأسف الشديد بعض المعلمات في بعض الأماكن تدخل على الطالبات وتنظر إليهن نظرة سلبية. لا، النظرة الإيجابية والإيحاء الإيجابي ضروري. لماذا؟ لتقدم أكبر عطاء أيتها المعلمة الفاضلة. إذن هذه النقطة الأولى التي أحب أن أذكركن بها وأذكر أيضا نفسي بها. أيضا عليك أيتها المعلمة عندما تدخلي على الطالبات أن تكوني مبتسمة منشرحة الصدر. وكلنا يتذكر وصية الرسول صلى الله عليه وسلم للناس: ابتسامتك في وجه أخيك صدقة. إذن أنت تبذلين صدقات، فانظري كم من عين تنظر إليك وأنت تتصدقين عليهن بابتسامتك. هذه الابتسامة ستكسر حاجز بينك وبين الطالبات، لأن الطالبات عندما تدخلين عليهن بابتسامتك فإنك ستكسرين حاجز الخوف والرهبة من الاستفادة منك. ولكن عندما تدخل بابتسامتك فإن الطالبات سيقبلن وسيتنشرح صدورهن وستزول سدود عدم الاستفادة منك. وأيضا هذا في حد ذاته يعطيك انشراحا وتفاؤلا وإقبالا وعطاء في تلكم الدقائق المعدودة أو البسيطة داخل الصف. نأتي أيضا إلى نقطة ثانية: المعلمة المسلمة تتميز عن غيرها عندما تدخل الفصل بتحية الإسلام. تذكري دائما لا تدخلي مكانا وتحرمي نفسك فضل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنها طبعا من تعاليم الإسلام ومن هوية المسلم أينما كان. تحية الإسلام، أنت عندما تدخل الفصل وتقدمي هذه التحية تغرسي خلقا عظيما في الطالبات، أن يبادرن بتحية الإسلام وأن يتعودن على تحية الإسلام، وأنت القدوة لهن، وبخاصة أنت ذهبت لتعليمهن ولتوجيههن، فلا تعطيهن فقط قضية المعارف في التخصص أو المادة التي تقدمينها، ولكن تغرسين فيهن أخلاقا فاضلة وتحيي سنن وتحرصين على إحياء سنن الإسلام في تلكم اللحظات. أيضا قبل بداية الدرس أيتها المعلمة الفاضلة احرصي على أن تنظري يمنة ويسرى في الفصل. لربما هناك أوراق ساقطة في الفصل أو الطاولات غير مرتبة. لا تبدأ الدرس أو لا تبدأ شرح الدرس إلا بتكليف الطالبات بتنظيف الفصل، حتى وإن كان نظيف. اطلبي ولو للحظة بسيطة أن تلتفت كل واحدة لما حولها من الفصل وتنظفه. وحتى معلمة التربية البدنية ومعلمة الرياضة عندما تخرج الطالبات لممارسة الرياضة، المكان الذي ستلعب فيه الطالبات أو تمارس فيه الرياضة اطلبي منهن في الدقائق الأولى تنظيف المكان. هذا يغرس خلقا عظيما ويغرس الحرص على خدمة المكان.
الذي حلت فيه الطالبة أو الذي تنتفع منه وتستفيد منه، ثم تعويد على خلق عظيم، إماطة الأذى عن الطريق صدقة، فما بالكن بمكان التعلم ومكان الدراسة، وتعويد على النظام وغرس لمكارم الأخلاق. إذن هذه الخصلة الحسنة والخلق العظيم يعين على الشرح ويعين على البداية الصحيحة نحو التعلم ونحو الاستفادة منها. أيضا قضية مسح السبورة بداية الحصة، لا بد من تعويد الطالبات على فعل هذا، أن تستعد الطالبات على استقبال المعلمة. قد يكون هو أمر بسيط، ولكن طبعا المعلمة بنفسها تبادر له. من المناسب أن تعود الطالبات على خدمة الفصل، لأنه طبعا المعلمة لا شك أنها قادرة على مسح السبورة من بداية الحصة، ولكن لما تكلف الطالبات ولو بجدول حتى لا يكون العمل في ذاك، هذا في حد ذاته يهيئ الطالبات لأن تستعد الطالبة لاستقبال المعلمة، وأنها راغبة في سماع ما تعلمهن إياه. لكن أن تتشاغل المعلمة بهذا فطبعا لا شك أنه خلق عظيم، لكن الأولى والأفضل أن تغرس هذه الأخلاق في الطالبة لتتعود على خدمة الفصل وتتعود على أن تتهيأ للدرس القادم. بعض الطالبات لديهن مهارة الكتابة، حبذا أيتها المعلمة أن تعود الطالبة على الكتابة في السبورة، كتابة مثلا بسم الله الرحمن الرحيم، فإن هذا ينمي فيها مهارة الكتابة. ولا تنزعجي إن وجدت الطالبة تكتب، فإذا وجدت الطالبة تكتب أشياء اشغليها بأن تتعود تكتب الكلمات الحسنة، منها بسم الله الرحمن الرحيم في منتصف السبورة أو التاريخ أو ما شابه ذلك. هذه الأشياء التي في بداية الحصة حبذا أيضا أن تبدأ الطالبات بكتابتها وليست المعلمة. لماذا؟ لأنها تنمي مهارة لدى الطالبة، وقومي بشكرها على هذا الصنيع، وبالتالي ستحرص الطالبة دائما على أن تتفنن في تنمية مهارتها في كتابة بسم الله الرحمن الرحيم، أو حتى عنوان الدرس، أو حتى بين الحين والآخر عناصر الدرس، فإن هذا ينمي مهارات مع الأيام ستجدي ثمرتها أيتها المعلمة الفاضلة. دائما السبورة في طرفها يمكن للمعلمة في طرف السبورة مثلا، نفترض هذه السبورة في الطرف الأيسر في الأعلى تكتب كلمة جميلة. هذه الكلمة الطالبات المتميزات خلال الحصة، الطالبات المتميزات خلال الحصة، ففي طرف السبورة مثلا تأتي المعلمة تكتب هنا مثلا مع بداية الحصة بسم الله الرحمن الرحيم الطالبات المتميزات خلال الحصة. هذه لها فائدة، وتكتب 1 2 3. بعد ربع ساعة تقوم يعني اكتشفت أن طالبة شاركت وحلت واجبات ومتميزة بأعمال، تكتب اسمها بعد ربع ساعة. بعد ربع ساعة أخرى تكتب اسم طالبة أخرى، وهنا تضع استفهام: من ستكون الطالبة التي سيكتب اسمها؟ قبل نهاية الحصة يمكن للمعلمة أن تقول لجميع الطالبات: أنتن كلكن متميزات، ولكن من ترشحن لأن تكون المتميزة الثالثة؟ بعدين أنت اخترت الأولى والثانية، اجعلي آخر طالبة من اختيار من قبل الطالبات. هنا نميت مهارة أيضا لدى الطالبات في اختيار من اعتقدنا طبعا أنها كانت متميزة. طبعا في حد ذات هذا الطالبة لما تجد اسمها على السبورة وكل زميلاتها وأن المعلمة اختارتها تتشجع أن أعطاها طوال الحصة، يستمر أعطاها طوال الحصة. وأيضا بعد ذلك تريد أن يتكرر اسمها، وطالب أخرى تريد أن تنافس، وبقية طالبات الفراغ موجود إلى قرب الحصة، وبالتالي أيضا هذا سيشجع الجميع على المشاركة والتنويع. لما لازم بهذه العبارة حتى بعبارات أخرى وبألفاظ أخرى، وبين الحين والآخر مثل هذه الأمور تنمي مهارة التنافس والجدية أكثر في هذا الجانب. نأتي أيضا إلى نقطة: لا تبدأ المعلم الشرع في حالة حدوث ضجيج داخل الفصل أو كلام جانبي. لا شك أحيانا قد يكون الفصل غير يعني فيه ضجيج أو أصوات أو كلام جانبي. كيف تعالج المعلمة هذا الأمر؟ طبعا هناك علاج بسيط وسهل ويسير، وهو السكتة الخفيفة. بين الحين والآخر المعلمة تسكت سكتة خفيفة،
هذه السكتة الخفيفة لا تعتقد المعلمة أنها مضيعة للوقت، بل هي تكسب الوقت. كم من طالب مثلا تنام، بعض المعلمات شغل لماذا تضيع وقتها